لحد دلوقتي انا قلت في فيديو بتاع عيد ميلادي، انا لحد دلوقتي 20 سنه ما لقيتش الصاحب اللي يكمل معي او احس ان هو صديق لي. كله بيجامل، كله بيقول لك ليه يا عم ومش عارف ايه، ده انا ما صاحبك وبتاع كلمتين، بعد كده بيروحوا لطريقه، بعد كده لكن مفيش الكلام ده. مفيش حد بيكمل معاك او يقول لك واحد اتنين تلاته او يسأل عليك او كل ده انا مش معترف بيه، او هم مش مصدقينه او مش بيعملوا بيه. فعشان كده انا مش مقتنع بحاجه اسمها صحاب. مهما حد طلع يقول لي ولا اصل انت ولا مش حاجه، انا مش مقتنع ولا حد يقدر يقنعني ان في حاجه اسمها صحاب. عشان اقولها لك، انا مش مقتنع بحاجه اسمها صحاب. انا بصور الفيديو ده بسببين. اول سبب عشان انا مقتنع ان مفيش حاجه اسمها صحاب، مش مقتنع بحاجه اسمها مفيش صحاب. ده اول حاجه. باللي حصل معاي واللي شايفه ما حصل مع زياد برضو